فانت يعني ما فينا نقارنك فيه انه لا انت فنان وبطل، وانا يعني ما انا عم نجاملك وما انا عم نحكي بلغه العاطفه، خليلي اياك صدقا نحن عم نحكي بانه انت عم بعطيك حقك تماما لكل مقام مقال. شكرا. وانت بطل وفنان يا محمد. شكرا كثير لك استاذ احمد. بس صدقا انا موضوع الفنان، موضوع كلمه فنان يعني ما بدي فوت بهالدوامه هي، بس انا مجرد انه رح نلغي كلمه مجرد كرمال يعني. يا محمد حب الوطن هو فن. تمام اكيد حب الوطن، حب الوطن يفلسف عن... بفن، وانت فنان. تمام. بحب الوطن وفنان بالموسيقى ايضا. لكن احنا ما نحكي عن الفنان كمهنه فنان. يلا من ناحية الأكاديمية قصدك أنت عم تحكي. تماماً. تمام. أما أنا لا بعيد كل بعد. شو بدنا نسمع هلا؟ شو بدك تسمع؟ ممكن نسمع أغنية أغنية كتبتها اسمها كلمة حق وقلناها. هي الأغنية أنا بحبها كتير لأنه بوصل فيها رسالة. كلمة حق وقلناها. تمام. يلا. بعتذر كثير على القصر. كلمة حق وقلناها، سوريا عاهدناها. كلمة حق وقلناها، سوريا عاهدناها. دم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. دم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. كلمة حق وقلناها، سوريا عاهدناها. دم الشهداء رويناها، قصة نصر كتبناها. دم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. أم تودى أولادا، تبكي وتحضن أحفادا. أم تودى أولادا، تبكي وتحضن أحفادا. انحرمت فرحة أعيادا، لما فقدت ضاناها. لما فقدت ضاناها، استشهد خيي ورفيقي، ابن عمي وصديقي. وقت الشدة والضيقة، بلاده بدمه فداها. بلاده بدمه فداها، كلمة حق وقلناها، سوريا عاهدناها. دم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. بدم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. ولا تحط قبالك حاجز، وتفكر انك عاجز. ولا تحط قبالك حاجز، وتفكر انك عاجز. وفضل جروحك بالعز، حدود بلادي رسمناها. حدود بلادي رسمناها، اصبر عجرحك بتنال. وهمك عن قلبك ينزال، والريح ما تهز جبال. الرجولي هي معناها، رجولي هي معناها. كلمة حق وقلناها، سوريا عهدناها. دم الشهداء رويناها، وقصة نصر كتبناها. بدم الشهداء رويناها،
وقصة نصر كتبناها. ما شاء الله عنك يا محمد، كلمات رائعة جدا. شو بتسمعنا هلأ؟ ممكن نسمع شيء للأستاذ عادل خضور. يلا على السمع. ممكن. يلا. طبعا مثل ما قلت لك أنا دائما بالنسبة لي بحب الطبقات الخفيفة، فما بحب أغني على العالي كتير. خدتو محبوبي محبوبي تحت الله شو خليتو خليتو، يلي خدتو محبوبي محبوبي تحت الله شو خليتو خليتو، سبع مكاوي بالنار بالنار، سبع مكاوي بالنار بالنار، جوا قلبي حطيته يا بعلالا، جوا قلبي حطيته يا بعلالا، للا يا عمي لالا علالا، للا يا عمي لالا علالا، شردت مني الغزالة يا بعلالا، شردت مني الغزالة يا بعلالة. يا عشيري ويا غالي يا غالي، والعشق بعدك عابوه عابوه، يا عشيري ويا غالي يا غالي، والعشق بعدك عابوه عابوه، طول النهار فكري فكري، طول النهار فكري فكري، والليل ما اقدر نامو يا بعلالا، والليل ما اقدر نامو يا بعلالا، للا يا عمي لالا علالا، للا يا عمي لالا علالا، شردت مني الغزالة يا بعلالا، شردت مني الغزالة يا بعلالا. ريت القطن ما يطلع ما يطلع، ولا الموتور يديره يا عمي، ريت القطن ما يطلع ما يطلع، ولا الموتور يديره يا عمي، يلعن سما المسحاي مسحاي، يلعن سما المسحاي مسحاي، كسر الظاهر عشيري يا بعلالا، كسر الظاهر عشيري يا بعلالا، للا يا عمي لالا علالا، للا يا عمي لالا علالا، شردت مني الغزالة يا بعلالا، شردت مني الغزالة يا بعلالة. ما شاء الله عنك يا محمد، يسلم صوتك يسلم إحساسك، ما شاء الله عنك. وتحية للأستاذ عادل خضور، فعلا أغنية كل جميلة. كل الحب والتقدير للأستاذ عادل خضور، هو اليوم تراثنا، تراثنا بسوريا كله، بالوطن العربي كله. الأستاذ عادل خضور اليوم هو تراث محمد، كل الشكر والتقدير له صدقا. انا بنصح اليوم كل شاب لما وعيت على الدنيا وشفت انه قديش والدي كان ينصحني وانا ماني شايف، انا بس مغرور انه شاب واول طلعت وبدي كل شيء تمام. فكتير انا هي الغنيه كتير بحبها. فيني غنيها؟ اكيد. انا كنت بدي اقول لك اذا بتكرم علينا وبتسمعنا يا هالغنيه. والله يا ريت، انا كتير بحب هاي الغنيه.
بي ويا نور عنيه بي ويا نور عنيه الله ياخد من عمري ويديمك سند ليه الله ياخد من عمري ويديمك سند ليه ويديمك سند ليه بي يا بي ويا نور عنيه الله ياخد من عمري ويدي مكسند ليه ويدي مكسند ليه بدي احكي عن افعالك عاجز عن وصف افضالك عمري ما بنسى أقوالك لزام الصدق يا بني بدي احكي عن أفعالك عاجز عن وصف أفضالك عمري ما بنسى أقوالك لزام الصدق يا بني لزام الصدق يا بني بي بي يا بي بي ويا نور عيني الله ياخد من عمري ويدي مكسند ليه ويدي مكسند ليه شيباتك قصة صبر مليان دروس وعبر شقيت بحياتك لنعيش بظلك عيشي هنيه شيباتك قصة صبر مليان دروس وعبر شقيت بحياتك لنعيش بظلك عيشي هنيه بظلك عيشي هنيه بي بي يا بي بي ويا نور عنيه الله ياخد من عمري ويديمك سند ليه ويديمك سند ليه سامحني يا ابو قلب كبير عزبتك يا بي كتير خدامك وانت الامير وهيدا عهد الله علي سامحني يا ابو قلب كبير عزبتك يا بي كتير خدامك وانت الامير وهيدا عهد الله علي وهيدا عهد الله علي بي بي يا بي بي ويا نور عنيه الله ياخد من عمري ويديمك سند ليه الله ياخد من عمري ويديمك سند ليه ويديمك سند ليه الآن في التقليج الواحد يفكر قلبك خلي لي خلبك سلامة قلبك يا حبيب القلب الله يعطيك الصحة وطولة العمر أنت وبيك أنا بوجه له تحية كتير كبيرة بوجه له تحية طول العمر يا رب المعلم أنا بالنسبة لي نقطة قوة ونقطة ضعف باختصار شديد يعني هو طبعا أكيد والدتي إلى فضلة وإلى كل التحية وكل الحب طول بعمرها يا رب كمان إنسانة مؤمنة وصابرة على الشيء اللي صار فيها ودائما كانت هي تشجع البقية يعني اللي ضلوا من أولادها يعني فأكيد لها التحية الكبيرة بس سبحان الله دائما بتلاقي بكل عائلة يعني كل ابن له له أكيد أكيد صحيح لوالدتك ولكل أمهات سوريا وآباء سوريا ولجميع أمهات الجرحى والشهداء اللي صبروا واللي وقفوا مع البلد واللي أنجبوا أبطال طبعا إن شاء الله يا رب أخواتي كل حب لهم تمام أكيد يعني الله يحميهم كمان من الداعمين كتير بالنسبة لي يعني